جاهزين؟ من راح ينزل بيكم؟ رمضان كريم عليكم. عليكم علينا ان شاء الله. من راح ينزل بيكم؟ انتم قرروا. ايوه مطرب. أي. تدري هنا عندنا فرقه سيمفونية جاي. طب عليهم، طب. هم ستة ما يعرفوا بالغناء. انزين. شو اسمك؟ علي. من راح ينزل بيكم؟ سرمد. يلا يا الله. هاك المايك. يا الله. يلا. عندنا علي لا أربعة. عفو واحدة. يا الله. افرز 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 افرز. عندي وقت لو هيك يلا براحتك. يلا انا وياك يلا روح. يلا. افرز. انت شو خايف؟ والبيده المحبس يعيط بوجهه يقول له بات. لا اقول له ترجع. اويلي. افرز. طق هاي. طق. لا. يرجع. شنو السالفة من اول وحده؟ الولد عصبي كلش حيل ودش بده يرجف. بيت المحبس بسرعة. بيت المحبس بيت المحبس بيت المحبس بيت المحبس. حترجع راح تنزل انت؟ انزل. جاهز؟ يلا. يلا. جوائز هواية، هدايا هواية. محمد. محمد. علي ما نستعجل صدق كذي. غير قديم مال ثلاثة كم تقعدون بس هي تبقى. ارجع. والله حاطينها بيدك شكيت. بيت المحبس. قبل تنزل انت. تركيز. ركز وياي ماشي؟ ركز على كيفك ماشي؟ يلا. يلا. افرز. افرز. طقه ما عندي شيء. افرز كل طق هاي وهاي. طق. عوفه. افرز. جاب غير مساعدين احنا. لا. صفق. ما في اساعد. يبقى الفريق. طق طق. عافية. افرز. يلا جيبه. عوفه. هي كانت محروقة واحدة فيهن. يلا. يلا افرز. بسرعة. افرز. افرز ايش فيك قلاقته؟ جيبه. لا وصلت وصلت. تعال تعال تعال. اخر مرة بيت المحسن بسرعة. تعال حبيبتي. تعال. تعال تعال يمي تعال يمي تعال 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 تعال. شلونك؟ زين. شو اسمك؟ نور. راح تطلعين المحبس؟ اكيد. واثقة بروحي. ها؟ واثقة بروحي. واثقة؟ تطلعين المحبس من عندهم؟ هاك المايك. اريد انزل وياها اني بشرط. شو اسمك؟ شمس الأصيل. وانت؟ احمد. وانت؟ وانت؟ بس ارشد باللعب.